انا عملت ايه؟ ما بتقولش حليت منين حتى لو ما فيش ماده. هرجع اقول لك تاني، وكلمتك على قطاع الناشئين الحلقه اللي فاتت. انت ما معكش فلوس، تمام؟ اذا كان انت في لعيبه وانت ما معكش فلوس بتسيبها فري، رغم ان انت ممكن تطلعها اعارات او ممكن تبيعها. تيجي تعمل ايه بقى؟ من قبل السنه ما تخلص تعرض ده للبيع وتعرض ده للبيع وتعرض ده للبيع. انا قلت قبل كده حتى من زمن، لو تعرضه بمليون 2 مليون 3 مليون تستفاد باي حاجه؟ ما بتعملهاش، بتسيبه ببلاش. بتعمل مشاكل لنفسك، تجيب عقود عاليه جدا للاعيبه ما بتكملش لان الاختيارات بتبقى خطا، تمام؟ فيرفع عليك قضيه فيبقى عليك فلوس. الفلوس مش موجوده يبقى بفايده، تمام؟ مثلا 4 5 سنين عشان تطلع لي لعيبه حتى ما حدش يتحكم فيا. قطاع الناشئين ما بتشتغلش بين يوم وليله. طب قطاع الناشئين انت بتتكلم على الماده، قطاع الناشئين مش محتاج ماده. محتاج نظام والتزام ومدربين وحاجه تبقى فيه مراقبه وشغل كويس عشان يطلع لك لعيبه. انت ما عملتهاش.